الشخص المناسب ما بان لي حتى شي واحد في هذه اللحظة ديال دابا، ما بان لي حتى شي واحد، لان ما تفهمتش لي الرجاء من هذاك الماتش ديال المغرب الفاسي. كنشوف ان اللاعب كيجيب الكره حتى الشبكه، حتى ال carré ديال 18 وما يماركيهاش. 20 40 كره على الاقل يدخلوا منهم مع ثلاثة ولا اربعة وما كيماركيوش. داكشي بان لي ماشي عادي، هادشي اللي بان لي انا. باقي ما بانش لي انا، ما باقي ما بانش لي، ما نكذبش عليك، لان هاد الناس كل نهار كيجيك رئيس كتقول هذا هو الرئيس، كيدوز واحد الفترة قليله وكيبان على الحقيقة ديالو، وغادي من الفرقة غير اللور. كاع الرئيس اللي كيشد لعاب عنده جوج لعابه ولا ثلاثة مزيانين وكيمشي يبيعهم ويعاودهم باللعابه ناقصين، ماشي رئيس. الرئيس هو اللي كيقلب على اللعابه باش يدعم الفرقة، هادوك يديروا العكس، هادوك كيبيعوا اللعاب اللي مزيان كيبيعوه يعطيو ما نسميه، والاهلي يقلب ما عندهمش روح رياضية وما عندهمش غيره على الفرقة. حنايا رجاويين معنى الكلمة كنتألموا حنا ملي كنشوفوا الوضعية ديال الرجاء فين غادية، كنتألموا بزاف. وهذا هو هادشي اللي عطا الله في هاد الساعة. السلام عليكم. المهم رجاء، انا طنطان ضرب سلطان ياك. انا الرجاء، انا وحده من مشجعين ديال الرجاء، ولادي كلهم مشجعين ديال الرجاء، لان حنا ولاد درب سلطان كنا كنحتفلوا بالرجاء. ما ملي كنسمعوا الرجاء ما ربحاتش ولا الرجاء عندها شي حاجة كنبكيو، والله حتى كنبكيو، كان ما كنبغيوش الرجاء تخسر ياك. ولكن هذا البدراوي غير تفلى على الرجاء بالعربية تاع، ما كانش كيسير الرجاء كيف ما خاصها تسير، لان في هذه الوقت الراهنة اللي حنا كنعيشوا فيها اللهم يحيدوا ويجيبوا لنا شي واحد. خاصنا رئيس اللي يكون في المستوى ويكون كيسير هادشي ديال الكره. اما باش يجيبوا اي واحد ويقولوا هذا راه مسير، هادشي راه ما خدامش لينا في المغرب. وكنتمناو اننا يدخل شي رئيس اللي تولي الرجاء فين ما لعبات كتسمع راه ربحات. انا ابن مدينة حد السوالم، ولكن راني كنموت على شي حاجة سميتها الراجل. راه كنمشيو راه كتكون لاعبه السوالم والراجل، المدينة اللي فين كبرت فيها اللي مدينة السوالم، وكنشجعوا الراجل ما كنشجعوش السوالم. علاش؟ حيت الرجاء العالمي ماشي الرجاء البيضاوي. en tant انك رئيس غادي تجي تحكم فرقه اللي عالمية، اللي لعبت في العالمية وخلات البصمة ديالها في تاريخ المونديال 2014، خاصك تكون واحد الرئيس اللي قاد على المسؤولية ديالك. اول حاجة غتبين les objectifs ديالك للجمهور الرجاء كامل في انحاء العالم، ماشي انك غادي تجي وما عارفينك علاش كتخمم، ما عارفين انك شنو باغي دير انت في ال domaine ديالك. هذه هي واحد. ثاني حاجة كنشوفوا الفرق الكبار كيمشيو يجي اللعابه باقيين صغار كيردوهم نجوم، ماشي بحالنا حنايا كيمشي يجيب لك واحد ما عادش فين نسميو الفراقي وكيجي ما كيدير لك حتى شي حاجة. انت غادي تجي تلعب، خاصك اول حاجة تشرط عليه، ما تشرطش عليه العصبة ولا تشرط عليه البطولة، غتشرط عليه انك تكون عندك الروح النفسية، غتجي تلعب بالنفس، غتجي تلعب بالقلب وكتبغي الفرقة ديالك، راه غدير العصبة، راه غدير البطولة. علاش؟ حيت جاي يلعب بالقلب. académie وريني شي لاعب غيطلع من l'académie دابا في هذا الوقت، ما كاينش. واش كاين شي واحد غيطلعوا من l'académie؟ راه الفلوس غيشري اللاعب قدا غيبيعو قدا، ماشي هو اللي هو راه ماشي عاطي طنجه، راه هو اللي معاون طنجه على قدا. اللي غيجي ثلاثة الحوايج اللي غادي نقول، يقاد لنا الميزانية الفرقة ويخلص اللعابه باش انه يدخل يموت على التوني، ويجيب لنا اللعابه اللي غيموت لك على التوني. ما خويا هذه اللي كتعصبني، ماشي غيجي يجري لك واحد اللي كيضحك لك في ال terrain وكيتفلى. ديما رجا وعاش نسر، وديما نساو خراجه تخسر. الرئيس بودريقه ما عطاش داكشي اللي كانوا كيتسناو منه. هو جاب اللعابه ودار واحد الفترة مشى للمونديال وداز ال finale. حاليا ما كاينش الرئيس المناسب الرجاء، كنظن انا من هنا لقدام نقدروا نلقاو رئيس انه يقدر يرجع الرجاء اللي كانت الحقبة ديالها في 2012 2014 اللي كانت الرجاء bonne équipe. ولينا كنشوفوا الرجاء بحال ولا عندها الجمهور ديالها، ما بقاش عندها ديك الدعم اللي كان عندها شحال هادي وديك داكشي اللي كنا كنشوفوه. يعني الرجاء ولات غير بالجمهور، ما بقاش عندها شي دعم اخر من غير الجمهور ديالها. وبالنسبة للرئيس كما قلتي، الرئيس راه حنا كنتمناو، راه هذا هو اي رجاوي. هي رجاوي سولتيه تقول لي هاد المرحلة هادي اش كتسنى من الرجاء، كيقول لك رئيس. لا، رئيس راه هو اللي غادي يجيب لك اللعابه، غادي يجيب لك مدرب، وغادي يجيب لك غينقي لك الفرقة، وغادي يدير لك بزاف ديال الحوايج اللي غادي تلعب في العصبة وبزاف ديال الحوايج. ولكن دابا كنتسناو رئيس، البدراوي ما عطاش داك الشيء اللي كنا كنتسناو منه، وغادي بالفرقة بواحد الشكل انه باغي يحيد الازمة والجمهور خصو يدعم الفرقة، وهذا الشيء فهمتي ما مسلكش لا جمهور لا نادي. شوف الله يجزيك بخير، انا كنهضر معاك من هذا المنبر، زعما الا كان غادي يمشي البدراوي يكون بوطريقه بعدا مزيان، كيمشي مزيان وكيجيب اللعابه، فهمتي، يجيب اللعابه مزيانين والله يعاون.